مرحبا. بلاد الأندلس وحضارة العرب فيها تمثل تاريخا مشرقا ومشرفا لكل إنسان عربي. عندما نسافر إلى إسبانيا نجد التراث العربي حاضرا بعمق في الثقافة الإسبانية، كما نجد التأثير العربي واضحا جليا في حياة الإسبانيين، سواء كان هذا التأثير في فن الموسيقى أو فن الطبخ أو حتى في فن العمارة. وأخيرا وليس آخرا نجد أن اللغة الإسبانية متأثرة بشكل كبير بلغتنا العربية. سأستعرض معكم وعبر حلقتين متتاليتين تأثر الإسباني بالعرب في المجالات التي ذكرتها لكم سابقا، راجية من الله أن تعم الفائدة على الجميع. أهلا بكم في هل تعلم مع هدير. هل تعلم أن اللغة العربية أثرت تأثيرا كبيرا وواضحا في اللغة الإسبانية؟ فاللغة الإسبانية تحتوي على العديد من الكلمات ذات الأصول العربية، بحيث تشكل هذه الكلمات ربع مفردات اللغة الإسبانية. فعلى سبيل المثال كلمة أرز تنطق باللغة الإسبانية أروس، كلمة سكر تنطق باللغة الإسبانية أسكر، كلمة قيثارة تنطق باللغة الإسبانية جيتارة، أما كلمة طاحونة فتنطق باللغة الإسبانية تاؤونة. وهل تعلم أن فن العمارة الإسلامية في بلاد الأندلس حاضر بقوة ومستمر إلى يومنا هذا، وخاصة في أجزائها الجنوبية والجنوبية الغربية، لكثرة القصور العربية المشيدة في هذه المنطقة بالتحديد. في إسبانيا نجد المسكن المنفتح على الفناء الداخلي والمزين بالأشجار والسطوح المائية في تشابه تام مع طراز البيت الدمشقي القديم. كما نجد في قرطبة بالتحديد المباني الأندلسية المزينة بالزخارف النباتية المتداخلة والتي عرفتها مباني دمشق قبلها، لأن عبد الرحمن الداخل وكما ذكرت لكم في الحلقة الماضية سعى جاهدا لأن يجعل من بلاد الأندلس نسخة طبق الأصل عن دمشق. وهل تعلم أن العرب تركوا إرثا موسيقيا رائعا وغنيا في بلاد الأندلس
ما تزال بصماته واضحة جلية على الموسيقى الإسبانية إلى يومنا هذا. وبالطبع عندما نذكر بلاد الأندلس لا نستطيع إلا أن نذكر الموشحات الأندلسية التي ساعدت طبيعة بلاد الأندلس الغنية والرائعة بجمالها وأشجارها ومياهها على ظهورها. أضف إلى ذلك التنوع والثراء الفكري والثقافي الذي نشره العرب في بلاد الأندلس عطفا على حياة الرفاهية التي كانت منتشرة آنذاك، بالإضافة إلى انتقال المغني زرياب من بلاد المشرق إلى بلاد الأندلس وما ترتب على هذا الانتقال من إضافات رائعة على الغناء الأندلسي. من أروع الموشحات الأندلسية التي لا تزال تنبض بالحياة إلى يومنا هذا موشح جادك الغيث الذي قامت بغنائه السيدة فيروز، والذي يتحدث عن زمان الأندلس الجميل. من أبيات هذا الموشح الرائع: جادك الغيث إذا الغيث هما، يا زمان الوصل بالأندلس، لم يكن وصلك إلا حلما في الكرى أو خلسة المختلس. والآن إلى معلومتنا الغريبة لهذا اليوم. هل تعلم أن الإسبانيين لا يزالون يرددون أغاني شعبية تراثية أندلسية تعود إلى فترة الحكم العربي الإسلامي في بلاد الأندلس؟ فعلى سبيل المثال تعتبر أغنية ألا علم العالمون من الأغاني الشعبية التراثية التي يرددها الإسبانيون إلى يومنا هذا. يتداول الإسبانيون تعبير ألا علم العالمون في هذه المقطوعة التراثية الشعبية الأندلسية تماما كما ينطق في اللغة العربية دون فهم معناه أو إدراك أصله العربي الأندلسي. وفي نهاية هذه الحلقة، وقبل أن أطرح عليكم سؤال اليوم، سأجيبكم عن سؤال الحلقة الماضية الذي كان: ما هي المدينة الإسبانية المعروفة باسم حمص الأندلس إلى يومنا هذا؟ المدينة هي إشبيلية، وقد عرفت باسم حمص الأندلس وذلك لنزول جند الشام في هذه المدينة أثناء الفتح العربي الإسلامي للمدينة. والجدير ذكره أن هذه المدينة معروفة بهذا الاسم إلى يومنا هذا. أما سؤال حلقتنا لهذا اليوم فهو: من هو الشاعر الأندلسي الذي نظم موشح جادك الغيث؟ أرجو أن تكونوا قد استفدتم من المعلومات التي قدمتها لكم اليوم. إذا أردتم إغناء عقولكم بمزيد من المعلومات، أرجو منكم الاشتراك في قناة هل تعلم مع هديل، وذلك من خلال الضغط على مربع الاشتراك الأحمر وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. إلى اللقاء.